لا مفيش أسرار. ميراكلز هي الأسواق، وقت الهجوم لا تنقذ اليوم. ميراكلز درعها النحس، قوة الكره تساعدها. ميراكلز يا أريا، أنا آسفة جدا، مش هقدر أجيلك عشان تدور بيتك وعارفين اخواتك. يلا امشي من هنا. أنا آسفة بجد، مش عارفة أجيلك عشان اخواتك مزهقيننا. يو بقى، طب نعمل فيهم ايه؟ تعالى عندي النهاردة يا نينو يا إدرين عشان نلعب. يلا اتفضل امشي من هنا. مش هقدر أجي الحقيقة. ماشي. لم أتمكن من الفهم. كواك كواك. لم أتمكن من الفهم. كواك كواك. لم أتمكن من الفهم. كواك كواك. لم أتمكن من الفهم. لم أتمكن من الفهم. لم أتمكن من الفهم. أنت متفهمش أصلا. واو. واو، ملابس قديمة، يعني متواضعة. ألبس ملابس قديمة ليس لها أي لازمة في الحياة. حانت الآن ساعة البومة. واك واك. واك واك. سوف أنقذ لك كلبتك من فوق النخلة، لأن أنا الواك واك البومة. بشرب الواك واك. الواك واك. أولا دي قطة، ثانيا دي شجرة. طبعا أنا عارف لأن أنا الواك واك. تعالي، أنا هتصل بالمستشفى. تعالي. ماو ماو ماو. سيد حمار، أقصد بومة، احنا زهقنا من أم وشك. أيوة، نفسي أشوف شريك جديد غيرك. بس أنا مش شرير، أنا بطل. عند أم قصدي يعني تحمرت جدا وإحنا مش هنقدر نستحمل. أيوة طبعا يعني أنا ماليش دعوة، أنا برضه هفضل بطل لو عملتولي إيه. معكم نادية شمعك. الدعسوقه القط الاسود كل يوم بينقذوا البومة واك واك، يعني مش عارفين نعمل في وشهم. دلوقتي ينقذ الدعسوقه القط الاسود البومة واك واك، هنعمل ايه؟ طبعا الدعسوقه القط الاسود قالين ان انا بطل، وطبعا ده صح، مش محتاجين يقولون. وانا طبعا البومة سوف انقذكم كل يوم عشان هم تعبوا، وان انا الواك واك التراب. مع تعليق الدعسوقه كده. إنه حمار جدا، مش عارفة ازاي يعني الدكاترة سايبينه يمشي في الشارع كده من غير ما يقبضوا عليه. أيوة، فهو مجنون عقليا ومختل كمان. ودلوقتي مين هو المختل عقليا البومة واك واك ده؟ يعني احنا زهقنا من وشه، عايزين نعرف هو مين. أنا بجد زهقت من البومة المقرف ده، والله هو فعلا بومة. أنا نفسي أنام، وانا برضه نفسي انام، مش عارف اعمل ايه، يعني حاجة زهق. انت اصلا حمار متعملش حاجة، انا بس اللي بعمل، وكمان لازم نجيب له خطة عشان يبطل، وانا عندي واحدة. طب انا ما عنديش خطة، يعني هو عادي لو انا ما عنديش خطة؟ انا زهقت من كده، انا فعلا ماليش لازمة، انا هقرر ان انا اطلع من الفريق ده، خليك انت لوحدك. يلا مع السلامة. أنا زهقت من أم القط الأسود اللي ما بيعملش حاجة، ده بجد غبي جدا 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 جدا.
أخيرا أنام. واك واك بومة، واك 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 مدرسة. أوف. عليا قلتلك مرة مش هعرف أجي، إخواتك بيعملوا مصايب في البيت وفيا. يلا برا. بجد يا مينو أنا مش هقدر أجي عندك. أبحث الدعسوقه كنت الاسود. خلاص جاهز. انا لما مكمله. بيو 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 بيو. انت حمار متجربش. الو، معك الحمارة. ماذا أنت كيف تمكنتِ مني؟ أنا الحمارة سوف أضربك، وخطفت الدعسوقه وكنت أسود لأنك حمار برضو وهو كمان حمير. أنقذنا.